وعليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ كما وعدناكم اي شيء جديد نوافي لكم حلقتنا. الصلاة على محمد وآل محمد. طبعا اليوم حلقتنا داخل المحمية، لأن الطيور راح أفرق وياهن. هذا الرواعب، هذا الكريم يجي من بوكيح. طبعا غسلنا المواني وطيناها الماي والحمد لله وشكر. الطيور زينة ومو زينة والعوض يلا ان شاء الله. هاي اليوم لقيت هذا الميت خطيه، لقيته حيل. كتلنا كتلنا، قتله لك، اقتله اقتله، يلا اي عافيه، اي يلا يلا بعد بعد ادخل، ايه يلا اي كتله كتله، اي كتله كتله، عافيه عافيه، اي عافيه عافيه. اخوان، وهسه هذا كوكتيل هنا نزل خطيه. طبعا وعلي يموت بالجمله عندي، ما اصور بس قلت لهم انا اصوركم هذا لان ضجت والله. هذا ذهبي اليوم لقيته ميت، هذا التشاوى الذهبي هذا يبو لقيته ميت، ما اعرف شنو كاتلينه. لا والله موت الله، هذا ميت ما شلون حتى ما مريض. هذا الثاني البلبل هم ميت. يلا فدوه فدوه فدوه، على غير ما اصورها شو تسوي؟ فدوه فدوه فدوه. طبعا هاي كلها لازم دوران تجيب، اجيب تك تك الدور، لازم اجيب تك تك، لازم اجيبهن. وهذا الكوكتيل جبته وحشي بس ما ادري هسه صار اليف ما اليف، ما ادري شو هذا. شو والله تعال لا والله وحشي وحشي، بس هو خاتل. شوفوا خاتل. تعال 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 تعال، ايش بيك ايش بيك؟ تعال تعال يا حبيبي، تعال تعال تعال. بس هو مريض اظن والله، الجو حار هناك كلش، وانا تايب ما اجيب بالصيف، ما اجيب طيور، فجبت لاني اعتزيت بيه لان عندنا شاوات. جبت قلت انا اجيب، وعلي شاو مات، شاو ماتت تقريبا عندي زوجين، وهذا التك والبلابل ماتت تقريبا كلهم ماتوا بلابل. هسه راح اراويكم بلابل، ماكو بعد بلبل، ايه ماكو ولا بلبل، مات كلهم ماتت. الشاوة هم ماتت، وبعد شنو ايش عندنا؟ فناجس هم ماتت من عندي، وكوكتيل هذا ضلتك واحد، والشاوة هذا الفضي ضلتك واحد، ايه والباكستاني هم ضلتك واحد، ضلتك واحد الباكستاني. ها شوف الباكستاني خطية ضلتك واحد، وهذا الكوكتيل ضلتك واحد خطية. وبعد الحمد على الجرار الجو تعبان كلش، انا يعني تايب ما اجيب بس بعد جبت الحمد لله والشكر. يلا ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. هسه بدلنا الماي مالتهن وطيناها النكيل وطيناها هاي ماي، بدلنا الماي قلنا خاف صج بينا احنا ما ندري. طيب شوف هذول يا ماما، هسه راح اطلع عنهم الخطيه عطشانين لو شو اسمه اشكال. هذا المذبوح شوفوا هذا طير مذبوح طارن. يلا انا اصوركم منها شويه حبايب. يلا انتم سالمين. تمام حوص، ضل ضل حوص منا ومنا منا ينبسطونك، ضل ضل قدرتك على الفناجيس. هذا يا كريم طبعا مبسوط كلش مبسوط وعلي. بس اخوان ما ادري هسه يعني قاعد يا كريم قاعد هذا شو اسمه حمام ملك قاعد يبيض بس ما هن بيضاته. هاي راح تودع هاي اليوم، شوف تعبانه، ايه راح اودع. كان سمعت فراخنا بس هذا الله ميتات.